سايبة اعصابك سايبة وسايبة نفسك. بصوا النهارده انا طبعا قاعد فاضي فجيت اعمل فيديوهات طبعا وهرخم عليكم بطريقه رخمه. دلوقتي يا معلم بقى نيجي للبنات. البنات اللي داخله مخها شمال في شمال، شمال وداخله بتقول انت ليه واخد كل البنات مش عارف في ايه، انت ليه فشخ كل البنات مش عارف في ايه، انت ليه حاطط على كل البنات مش عارف في ايه. على فكره في بنات محترمين كتير، انت ليه معقد، انت ليه في السجنجانه في الحلنجانه. بص عايز افهمك حاجه شاطره انت وهي. انا دلوقتي قلت 100,000 مره عملت فيديوهات بالدين والدنيا اللي انا بتكلم على فئه معينه، فئه معينه، مش بتكلم على كل الناس. ودلوقتي احنا واحده محترمه انا هتكلم عليها ليه؟ بصي لو شغلتي مخك شويه، شغلي فردة الجزمه ده، انت لو شغلتي شويه انا هتكلم على واحده محترمه ليه. انا دلوقتي بتكلم على الفئه الشمال، بقول يعني باخد اللقطه اللي هم واخد بالك انت من اللقطه دي، باخد اللقطه اللي هم بيعملوها بديها لكم بس مش اكتر. يعني هي حقيقه مش بجيب كلام من عند دماغ انا يعني ما بألفش انا ايه، لا يا عم دي من دماغي عشان اعرف اتكلم، ما بألفش انا يعني باخد اللقطه بحطها لكم، الناس بتشوفها، بشوف الرياكشن، بندي لقطه جديده مش اكتر. انا دلوقتي ما بتكلمش عن البنات المحترمه، البنات المحترمه دول انا عمري ما اتكلمت عليهم اصلا فوق راسي. و ايه تاني كده يا ربي. بس خلاص عايز اقول لكم اللي انتوا بس فتحوا مخكم معايا وبطلوا اللي انتوا بتعملوه ده. اقفل